آمين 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 إن شاء الله. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على قصصا. الله جميل ما شاء الله، أحسنت جميل ما شاء الله. استعليك ما شاء الله استعليك. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. الله الله ما شاء الله جميل نسى عليك. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. جميل استعليك مع هذا الجمال يا شيخ ما شاء الله. اللهم زد فزد. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا
السفينة خرقها عليك نستعين. قال أخرقتها لتغرق أهلها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا